من البيانات السياسية اللي عم نسمعها ومن التوجهات عند السلطات القضائية والأمنية إنه في تشدد معين بالتعاطي معهم، وكأنه ما هالسلطات ما عم تاخد بعين الاعتبار شو هي المواجهة اللي اليوم صايرة بين الشعب وبين النظام وتحديداً مع المصارف. نزيد الضغط، وكل ما نزيد الضغط رح يطلعوا، مستحيل يقدروا يخلوهم. دقوا لجوزي وقالوا له ابنك محبوس وعم نحقق معه، وبنهار بنطلعه، بعضهم لهلا ما طلعوا من الساعة 2 بالليل. Wow.